بغرير سهل وبنين وزوين وما معجنش. كتحتاجوا 400 غرام ديال السميده، شوية ديال الطحين، خمارة، خميره، معلقه ديال الملحة، صافي. وكديروا كلشي في المولينيكس، صافي. كتزيدوا ليها 3 الكيسان ديال الماء، 3 الكيسان ديال الماء دافيين بالحق ماشي باردين، صافي. كنديروه في مولينيكس، ما كاين غير الطحن، وطحن مزيان مزيان، خصو يتطحن مزيان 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 مزيان، صافي، باش البغرير ديالكم كيجيكم زوين ومتقب كي الشهده، صافي. هنايا درناه كيتطحن، و المهم راه محيده الصوت باش ما تجيكمش الصداع، صافي. هنايا كنت خليته يخمر، دابا راه خمر ليا الخليط ديالي، خمر ليا مزيان، صافي. من موراها درت المقله، كندير انا مقلة باردة، صافي، وكنخليه يطيب. ها نتوما شوفوا كيتقب كي الشهده تبارك الله، صافي. وها هي النتيجة النهائية، تبارك الله كيجي زوين، ما كيجيش معجن، حتى في الماكلة كتحسوا بها هكذا دغيا كيتسرط. ايوا بالصحة والراحة.